الآن إلى الرأي العام. بداية نستذكر شهداءنا الذين استشهدوا في اعتداءات تركيا الغادرة على مناطق وشرق شمال سوريا، ونستذكر شهداء الحرية الذين يضحون بأغلى ما لديهم لصون كرامة شعبنا وأرضنا. وفي ظل المؤامرات التي تحيكها الدولة التركية والتي تسعى جاهدة لتنفيذ أطماعها الاستعمارية وخلق الحجج الواهية لاستهداف مناطق الدفاع والمشروع من مناطق شرق وشمال سوريا، فالنظام التركي الفاشي ونتيجة الأزمات الداخلية بسبب السياسات التي ينتجها حزب العدالة والتنمية والتدخل في شؤون الدولة، أفلس النظام التركي الفاشي بسبب سياسته الطامحة لإعادة أمجاد الدولة العثمانية. فالمقاومة البطولية التي أبدتها قوات الكرامة الجريلا حطمت الطغيان النظام التركي الفاشي وغطرسته بالرغم من استخدام النظام شتى أنواع الأسلحة ومنها المحرمة دوليا من السلاح الكيميائي وغيره. فمقاومة جوريلا سطحت ملاحم البطولة في الذود عن شعوب المنطقة أزاء الإبادة التي ينتجها النظام التركي الفاشي بذهنية الإجرامية، وأن التفجير الأخير في اسطنبول هو من تدبير النظام التركي الذي لا يتوانى عن حبك المؤامرات من أجل استهداف مناطق وشمال شرق سوريا وضرب مشروعنا الديمقراطي المتمثل بالعيش والمشترك والأخوة الشعوب. فبعد فشل أردوغان بالحصول على الضوء الأخضر بشن عمليات العسكرية ضد منطقتنا، إلا أنه يقوم بقصف أراضينا وشعبنا بالمسيرات في ظل صمت الدول على جرائم المحتل التركي بحق المدنيين الأبرياء واستشهاد الشخصيات الوطنية التي تناضل من أجل حرية شعبنا. وإننا كعوائل الشهداء نقول للنظام التركي الفاشي إن هجماتك ومخططاتك لن تثنينا عن السير على نهج القائد عبد الله أوجلان وطريق شهدائنا. فهذه الأرض ارتوت بدماء شهدائنا الأبطال الذين لا يبخلون في تقديم الغالي والنفيس للدفاع عن الكرامة شعبنا وصون أرضنا ضد الطغاة والمعتدين. وإن عوائل الشهداء في ناحية الهون نؤكد وقفنا مع قوات سوريا الديمقراطية وإرادتنا الذاتية ضد المحتل التركي ومرتزقته، ومؤكدين أننا نكون درعا الحصين مع قواتنا وشعبنا وأرضنا، ومعاهدين قائدنا وشهدائنا على مواصلة النضال حتى تحقيق النصر